المساحات الصغيره، 25 mètre carré، 30 mètre carré، 40 mètre carré، احسن استثمار واحسن ROI. يعني علاش rentable اكثر من les studios الاخرين؟ اولا، نظرا لغلاء الاسعار، يعني الشقق ولات بواحد الاثمنه جد مرتفعه، يعني الاثمنه ديالها ولات مرتفعه. حاليا وليتي تلقى des appartements à partir 30,000 درهم، 25,000 درهم، 23,000 درهم، which is means الا شريتي 50 mètre carré، يعني نديرو هنايا 22,000 درهم، راه الثمن تيجي ب 110 المليون. Par contre، الا شريتي ب 25,000 درهم في 30 mètre carré ولا 32 mètre carré، تجي 75. كاين فرق 75، donc كاين الفرق ديال الثمن. وثاني حاجه، حنا راه ضايعين في المساحه، راه 32 mètre carré كافيه، حيت هذوك المساحات parfois الا كان بحال هاد les plans اللي تنعطيك راه جد مناسبه، راه تيكون غير زيادة في هذيك الدخلان ديال.